كنرحبوا بك في الموقع ديالنا. اولا يعني سؤال مباشر، يعني ما هي الاضافة اللي يعني ضفتيها الى فريق فتح الناظور لكرة القدم؟ اول قبل كل شيء، كما سبقت، الاضافة اللي دارت وهي l'emplacement، fonction، physiquement و système de jeu اللي فرضتو وعطى الاكل ديالو. هادو ثلاث الحوايج اللي انا في هذا الاسبوع هادو بعد ما جيت فرضتهم، كانت واحد la communication من طرف اللعابه، تجاوبوا معايا وكانت الامور مزيانه. بالنسبة لل physique، انا جيت لقيتهم ناقصين physiquement شويه. Pour l'instant حنا غاديين بواحد 70% physique. بالنسبة لل système de jeu، changé parce que l'autre coach ما عرفتش كيفاش كان كيلعب. انا ال système de jeu ديالي هو هذا، توفقت فيه وبانت لي حتى في le terrain في هاد ال compétition، بان لي ان 100% الدراري خداو système de jeu، physique، tactique. الله يعطيهم الصحه. فريق فتح الناظور في الموسم الفارط انه كاد ان يصعد الى القسم المجموعة الوطنية الثانيه. يعني كيفاش كتشوف هذا العام؟ يعني انت يعني غيتشكل واحد الاضافة قوية باش يعني تستمر في نفس النهج ديال الموسم الفارط، ربما غادي يكون الصعود، ام ان هناك شيء اخر؟ يعني كاين اكراهات مادية وكاين اول قبل كل شيء، اكراهات مادية ما تنهضرش عليها لا انا ولا اللعابه. دخلت لهم فكرة ديال خاصنا déplacer، نلعبوا، نجيو. الفلوس كتجي مع الربح. فلوس اخر حاجة غادي نهضر على لا انا ولا الاخوة اللي معايا ولا حتى اللعابه ديالي. انا وصلت لهم message بان الفلوس ماشي هي اهم حاجة في الكره. ناخذ، نلعب، نربح، فلوس غتجيك. هذه اهم حاجه. والثاني حاجه، بحكم التجربة سبق لي وطلعت فرقه في الهوات حتى هي دخلت عليها ب 15 jours. وهذا العام انا نتفائل بعد ما ت engagé ت مع الناس ديال الناظور انني غيكون موسم ان شاء الله مزيان وغادي نطلع فيه الا بغى الله ان شاء الله بحول الله. فريق فتح الناظور يعني المقابلة الاولى انه غادي يرحل الى استاد الرباطي، واستاد الرباطي كما نعرف انه يعني فريق قوي. يعني الوعد ديالك الجمهور الرياضي انه باش يعرف اكثر المدرب الجديد لفريق فتح الناظور. اول قبل كل شيء، ما كان انا مع الفرقة ديالي ما تنحسبش راسي انا خارج à l'extérieur الناظور. انا فين ما مشيت، لربما مشيت للجزائر نلعب فيها، كنلعب في بلادي في الناظور. ما عنديش de trac مع الجمهور ولا مع لعابه à l'extérieur الناظور. Mais هذا غادي نزيد ثقة كبيرة في اللعابه ديالي وغنجيب فيها 3 points au moins، تعادل احسن بما هو احسن. يعني واش انت متفائل بالتركيبة البشرية اللي عند فريق فتح الناظور لكرة القدم؟ C'est normal. انا ملي جيت شفت l'effectif، بطبيعة الحال نقصنا اللي خصو يتنقص، زدنا اللي خصو يتزاد par demande مع المكتب المسير باش يجيبوا لنا deux joueurs. التحقوا بيا، داكشي اجواء مزيانه. هاد المجموعة هادي انا على حسبي انا كنخدم الخدمة ديالي، انا هي اللي غادي تزيدهم، وانا تيق فيهم هما تيقين فيا. انا قبل ريحت معاهم، وصلت لهم message باننا عندي ثقة فيكم بهذه الخدمة اللي غنديروا، بالخدمة اللي جاية، باننا غنزيدوا. ثق فيهم وثاقوا فيا باننا غادي، وخير دليل هي انت شفتي فتح الناظور déjà لعب la coupe مع les FAR، ريحوا، ما تيترينيوش. دخلنا في هاد les semaines هادي، حنا خدمنا الحمد لله بما فيه الكفاية شوية وعطات نتيجة physiquement، tactiquement، في ال système de jeu. يعني تقنيا كل شيء على ما يرام، ولكن اش غادي تقول لنا على الملعب البلدي بالناظور، الارضية ديالو؟ بالنسبة للملعب ما نقدرش نقول لك شي حاجة على الملعب وانا ضيف عندك. فتح الناظور انا لعبت فيه à l'époque، لعبت فيه هنا في الناظور، لقيته بحال هكا ومازال هكا. كنطلب مسؤولين الجهة يبادروا يصوبوا لهم terrain مزيان فين يلعبوا quand même. بعدا فتح الناظور كتمثل الناظور، يعاونوها شوية ويصوبوا لها terrain، ماشي لا هي ولكن لكل شيء العموم، حيت الا كان terrain مزيان حتى la base غتكون عندنا مزيان. حتى la base ديال ندور في الزنقة نلقى واحد دري صغير مزيان غتجيبو، غيلقى فضاء فين يلعب، غيكون مزيان، غيستافدوا منه الفتح، يستافد منه الهلال، يستافد منه اي فرقه اخرى. يعني واش ما غاديش يشكل يعني كعائق على حسب الخطة ديالك وعلى حسب المنظور التقني والنهج التكتيكي ديالك انت؟ بالنسبة les terrains، حنا دابا الحمد لله واحد ال terrain لعبنا فيه ماشي ديالنا، كنترينو فيه، توفقنا فيه. ال terrain ديالنا ما خصناش نضيعوا فيه les points. À l'extérieur عندنا système اخر باش كنلعبوا فيه. حنا les terrains كلهم، كل ماتش عندنا système de jeu اخر كنلعبوا فيه، كل terrain نعرفوا كيفاش غنلعبوا فيه. ما عندنا système de jeu واحد، عندنا بزاف الحمد لله، وغنتوفقوا في كل terrain غنتوفقوا فيه ان شاء الله، ونديروا نتيجة ايجابية ان شاء الله. شكرا جزيلا، بارك الله فيك. ميرسي.